وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. قال المصنف رحمه الله تعالى: والتكبير على الجنازة 4 تكبيرات يرفع يديه في أولاهن. قبل أن ندخل في صلاة الجنائز، أركان صلاة الجنازة هم 4. في صلاة الجنازة أركانها 11. نعرف الصلاة العادية أركانها كم؟ الصلاة العادية أركانها كم؟ 14 أو 16 على خلاف ذلك. هنا أركان صلاة الجنازة 4. شوف: تكبيرة الإحرام، أو لا، ليست تكبيرة الإحرام، 4 تكبيرات هي داخل فيها تكبيرة الإحرام، لأن كل تكبيرة ركن كتكبيرة الإحرام. 4 تكبيرات. الدعاء، بسم الله. الدعاء كذلك ركن، تسمعوا فيه ولا؟ تكبيرة الإحرام والدعاء ركن، والسلام منها، مفهوم؟ والنية 4. إذا أركان صلاة الجنازة 4، اللي هي النية و4 تكبيرات والسلام والدعاء. الدعاء هذاك من تركه بطلت صلاته. إذا الأركان التي فمن أتى بهذه الأركان 4 صح صلاة الجنازة. باب تكبير الدعاء السلام. قال في الكفاف: لا حول ولا قوة إلا بالله. فكروني من بعد فكروني أعطيكم بيت يجمع هذه الأركان 4. نص دخل دار تكبير دعاء سلام، نية من هذا بعد إن شاء الله. ماشي. إذا قلنا 4 أن أركان الجنازة 4. قال المصنف رحمه الله تعالى: والتكبير على الجنازة 4 تكبيرات. يكبر على الجنازة 4 تكبيرات يرفع يديه في أولاهن. يعني رفع اليدين اللي هي التكبيرة الأولى، اللي هي الأصل فيها سيحرم بها يدخل في الصلاة، وهي ركن كالتكبيرات الأخرى. فيكبر في الأولى ويرفع يديه، ولا يرفع يديه في الثلاث الباقية. وإن رفع في كل تكبيرة فلا بأس بذلك. وإن شاء دعا بعد ال4 ثم يسلم. وإن شاء، نحن قلنا أن الدعاء بين كل تكبيرة وتكبيرة ذلك ركن فلا يتركه، فإن تركه أصلا بطلت صلاة الجنازة إذا كان إماما ويعيدها. إذا كان مأموما طبعا سيحملها عنه. فقلنا أنه يكبر 4 تكبيرات بين كل تكبيرة وتكبيرة يأتي بالدعاء وجوبا ولو قل هذا الدعاء. وإن شاء دعا بعد ال4 ثم يسلم. وقال: وإن شاء، ولكنه يجب أن يدعو. وإن شاء سلم بعد الرابعة مكانه. بعد أن يتم الرابعة إما أن يدعو بعدها أو أن يسلم. مذهبان: إما أن يدعو يعني بعد التكبيرة الأخيرة قل الله أكبر ثم يدعو قليلا، ومن أحسن يعني في الأخيرة من أحسن الدعاء الذي ورد على النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ثم يسلم. وإن شاء قال الله أكبر وسلم مباشرة. نعم. ويقف الإمام في الرجل عند وسطه. وكيفية الوقوف في الصلاة أن يكون الميت رحمه الله تعالى، وأعاننا الله على تلك اللحظات، يكون الميت يعني ممدد، ويأتي الإمام فيكون في وسطه، يقف على وسطه ويصلي، يعني يقف على وسطه. وأما المرأة فيقف، قيل أنه يقف مكان المنكبين، وقيل يقف في الوسط، مفهوم؟ ولكن المشهور أن يقف على منكبي المرأة، وفي ذلك خلاف كثير عند السلف، أن يقف على منكبي المرأة ويقف في وسط الرجل، فإن فعل هذا أو هذا لا إشكال. وفي المرأة عند منكبيها. والسلام من الصلاة على الجنائز تسليمة واحدة خفيفة للإمام والمأموم. فإذا أراد أن يسلم الإمام بعد أن كبر التكبيرة الأخيرة ثم دعا، يسلم تسليمة خفيفة عادة لا تسمع. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أو كنا وراء مشايخنا لا نسمع التكبير. كان مشايخنا مما صلينا وراءهم كثير من الصلاة الجنائز رحمه الله موتاهم،
كنا لا نسمع صلاتهم، فكانوا يرجحون عدم الإسماع للتسليم، تسليمة خفيفة بعد التكبير، تسليمة خفيفة لا يسمع بها الناس، والله تعالى مفهوم. وكنا نعرف أنه تمت صلاة الجنازة بتحرك الصف الأول، فإذا تحرك الصف المتقدم علمنا أن نسلم، مفهوم. هذا فيما في الناس المتفقهين والعلماء، ولكن إذا قل العلم فيسلم الشخص يسمع بها من ولاه ويسمع بها الناس، والله تعالى أعلم. وفي الدعاء الأخير بعد السلام كما قلنا مذهبان. مشايخنا رحمه الله تعالى وحفظه الله تعالى كانوا لا يدعون، بمجرد سماع التكبيرة الرابعة يأتي السلام مباشرة، مفهوم. وقيل أنه يدعو بعد التكبيرة الرابعة، ما رأيت ولا أن المشايخ أنهم لم يرجحون عدم الدعاء، واللخمي يرجح الدعاء، طريقتان، مفهوم يقول بين ولا لا؟ ها؟ الحمد لله. والسلام من الصلاة على الجنائز تسليمة واحدة خفيفة من الإمام والمأمومين، وفي الصلاة على الميت قراءة من الأجر. أراد أن يعطيك الأجر، قال أن في الصلاة على الجنازة قراءة من الأجر، وللتقريب بذلك مثل النبي صلى الله عليه وسلم بجبل أحد من الأجر لعظمه، وهذا قالوا أنه للتقريب الأجر، لأن جبل أحد أكبر جبل يعرفه العرب في ذلك الوقت، فقرب النبي صلى الله عليه وسلم به. ويقولون أن الفقهاء يقولون أن جبل أحد من أكبر الجبال لأنه عنده أصول للأرض السابعة، يعني ممتد من الأرض السابعة. يعني تعرفون أن الأراضين سبعة كما ورد في الأحاديث وفي القرآن، ويقولون ربما حسب العلم الجديد أنه 7 طبقات اللي هي في الأرض. قلنا أن جبل أحد يعني من أكبر الجبال، فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان دائما يمثل به في الأجر وغيره تقريبا لفهم الناس، والله تعالى. وفي الصلاة على الميت قراءة من الأجر، وقراءة في حضوره دفنه كذلك، قراءة في الصلاة، وإذا حضر الدفن له قراءة آخر إلى أن ينصرف الناس، وقراءة في حضور دفنه، وذلك في التمثيل مثل جبل أحد ثوابا، مع مثل قالها. والقراءة هو في التمثيل مثل جبل أحد من الثواب، والله تعالى أعلم. ويقال في الدعاء على الميت غير شيء محدود، يعني الدعاء الذي يكون على الميت سواء بعد دفنه أو في الصلاة المعتمد المشهور أنه ليس هناك دعاء محدود مشهور، فبأي دعاء دعوت أتيت بالمندوب والسنة. وقيل أن هناك أدعية، وسيأتينا بعض الأدعية على كل حال، وذلك كله واسع كما قال. وهذه هي منهج الفقهاء العلماء، أن يقول في كل شيء واسع، وهذه طريقة المتقدمين. أن تعرفون أن الفقه ظني، فكيف أنت تجزم بصحة شيء ظني؟ هذا لا يستقيم. بل يقول الفقهاء أنه لا يجوز من أقسم على الظن حنث. من أقسم على الظن حنث. كيف أنت تشوف زيد من بعيد وتأكد أنه زيد، إذا أقسمت ثم ظهر غير زيد فلا تحنث، ولكن إن شككت أنت في الأول أنه زيد أما ثم أقسمت حنث، مفهوم؟ والله تعالى. فهذا منهج ابن عبد البر خاصة في كتبه في موسوعاته، أن كل شيء عنده واسع، ما دام المسألة ترجع إلى الظن فهي واسعة، أما إن كانت راجعة من الإجماع فهي من القطعيات لا يجوز خلافها إن كانت من المجمع عليها، والله تعالى. لأن تعرفون أن النصوص الشرعية القرآن والسنة إما أن تكون قطعية الدلالة كالقرآن كله، وبعض الحديث المتواترة وهي قليلة جدا قد لا تجاوز 10 أحاديث من المتواتر، هذه هي القطعية. الحديث المتواترة قطعية الثبوت، حديث متواتر والقرآن كله قطعي الثبوت. وأما هذا قطعي الثبوت، وهناك كذلك يجب أن يتوفر في الدليل قطعي الدلالة. يقولون هذا لا يكون عادة، نادر جدا لا يكون إلا في مثل الأعداد. الأعداد هي يمكن أن تكون قطعية. وعلى كل حال أكثر الشريعة يقولون أن 19 الشريعة هي ظنية، ولذلك المذاهب تختلف، وما قل منها هو القطعي ثبوت ودلالة طبعا، فهذا لا يجوز الخلاف فيه، بل قالوا أنه من خالف الإجماع على المسألة
إذا كان هذا الإجماع مستندا إلى دليل معروف فهو يكفر لأنه كذب بالدليل. إذا لم يعرف دليل هذا الإجماع فيفسق. الله تعالى أعلم. وقيل أنه كذلك يدخل في الكفر. أعلم الله وإياكم. قال واسع ومن مستحسن ما قيل في ذلك أن يكبر ثم يقول، أن يكبر في الصلاة ثم يقول الحمد لله الذي أماته وأحيا والحمد لله الذي يحيي الموتى له العظمة والكبرياء والملك والقدرة والثناء وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذه يعني مستحب قالوا. وقيل أن الأمر كله واسع، وقدم أن الأمر واسع، وقدم أنه لا يوجد دعاء في تقديمه ترجيح. مفهوم؟ دائما القول غالبا الفقهاء ينتهجون إذا قدموا مسألة تكون هي المختارة عندهم، وبعد ذلك قد يقدمون غير المختار دليلا على جواز ذلك. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك، أنت خلقته ورزقته وأنت أمته وأنت تحييه وأنت أعلم بسره وعلانيته، جئناك شفعاء له فشفعنا فيه. اللهم إنا نستجيرك بحبل جوارك له إنك ذو وفاء وذمة. اللهم قه من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وثلج وبرد، واغسله بماء وثلج وبرد، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، إن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إنه قد نزل بك وأنت خير منزول به، فقير إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم ثبت عند المسألة منطقه ولا تبتليه في قبره بما لا طاقة له به. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم آمين لنا ولجميع المؤمنين. تقول هذا بإثر كل تكبيرة، وتقول بعد الرابعة اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. وقلنا أن بعد التكبيرة الأولى لا يقرأ بالفاتحة عند المالكية، لا يقرأ بالفاتحة. فكل التكبيرات التكبيرة الأولى ثم الدعاء، التكبيرة الثانية ثم الدعاء، التكبيرة الثالثة ثم الدعاء ثم رابعة، وينتهي هنا إذا شاء أن يدعو أو أن يسلم مباشرة. مفهوم؟ والله تعالى أعلم. إنك تعلم تقلبنا ومثوانا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام، وأسعدنا بلقائك وطيبنا للموت وطيبه لنا، واجعل فيه راحتنا ومسرتنا. ثم بعد ذلك ثم هذا الدعاء تسلم خارجا تخرج من الصلاة. والله تعالى أعلم. والخوف لو جاني سؤال والخوف من الموت هذا شيء عادي للشخص. كل الناس، عائشة رضي الله عنها حدث النبي صلى الله عليه وسلم أنها تخاف من الموت، فالخوف من الموت هذا شيء جبلي في الحي، خاصة إذا كان يعيش دنياه، إذا كان يعني يرى الأجرار لا يرى يعني ما وراء الشهود، لا يشهد الحقيقة الشريعة، فهذا يكون يخاف من الموت أكثر. ولكن إن رأى ما وراء الشريعة أنه بعد أن يموت مثلا سيرى النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وسيرى الجنة وسيرى نعيما كبيرا وسيرى الله عز وجل، هذا يكون مشتاقا إلى الجنة لا يخاف. ولكن يعني حالة الإنسان الضعيف مثلنا أو مثلي على الأقل يرى الأشياء الأجرام وعالم الشهادة هذا، فيكون خائفا مما وراءه. مفهوم؟ يرى في القبر المؤمن الحق يرى في القبر جنة ورياضا من الجنان، والمؤمن الضعيف يرى ما هو أمام عينيه، يرى هذه الحفرة وأنه سيهال عليه التراب وأنه كذا وكذا. وهذا الخوف من الموت شيء عجيب، ولكن على الإنسان أن إذا ارتابه هذا الخوف أن يتذكر الأحبة، ويتذكر من يسعى إليهم، ويتذكر النبي صلى الله عليه وسلم، ويتذكر النعيم أن الله عز وجل يخفف عنه. والإنسان كما تعرفون أنه في الحياة يغلب الخوف على الرجاء، وعند الموت إذا نزل به الموت فيغلب الرجاء كما تعرفون. الله تعالى. وإن كانت امرأة قلت اللهم إنها أمتك ثم تتمادى، وقلنا قبل عبدك ابن عبدك. إن كانت امرأة تقول إنها أمتك ابن عبدك، والله تعالى أعلم. ثم تتمادى بذكرها على التأنيث، غير أنك لا تقول وأبدلها زوجا خيرا من زوجها، لأنها قد تكون زوجا في الجنة لزوجها في الدنيا. أنا شخص إذا مات
فإن كان ذكرا تقول أبدله زوجا خيرا من زوجه، لأن الذكر يعطى من الأزواج، مفهوم؟ ولكن المرأة لا تعطى من الأزواج. المرأة إن كانت متزوجة في الدنيا ستعطى زوجها الذي كان في الدنيا، وإذا كانت متزوجة بأكثر من زوج قيل أنها تعطى الأفضل منه، قيل أنها تعطى الأخير منه. مفهوم؟ أحكي لكم شيء المرة اللي فاتت على الشيخ ابن عجيب الإبن. نعم. ولو أنها ليست مسألة فقهية، وبعد الطلاق لا يقع، يعني شروط وقوع الطلاق أن يكون الشخص حي، ولكن هذا من النظر البعيد، النظر إلى سر الشريعة. هؤلاء الناس أصلا، هؤلاء الناس الذين يتكلمون بهذا في حقيقة إذا وافقوا الشريعة فهو الأصل، وينبغي عليهم أن يوافقوا الشريعة. ولذلك يقول سيدنا الروح رحمه الله تعالى: الحمد لله، يعني في بداية الحمد لله الذي جعل علماء الشريعة ينكرون على علماء الحقيقة. يعني الناس، هناك بعض العلماء يصلون إلى درجات معينة في التزكية وغيره، قد يقولون أقوالا تظهر خارجة عن المعروف، ويكون فيها التقدير. من يعرف العربية وقرأ النحو يعرف التقدير، فيكون التقدير فيها أبعد، يعني مرجوح على التقدير، يعني التقدير الراجح هو فاسد والتقدير المرجوح صالح. ولذلك دائما علماء الشريعة يعني ينبغون لهم فيردون عليهم حفاظا على الشريعة. ولذلك من قلة الأدب أن يقول الشخص غير ظاهر الشريعة، أن يتكلم بغير ظاهر الشريعة لو كان هو واصلا إلى ما وصل إليه أو غيره. وفي هذا مثلا نعطيكم مثال أنا ربما مش أقرب لكم. تعرفون أن النبي صلى الله عليه وسلم أهدي بردة، فعندما صلى بها ألهته، فأرسلها إلى أحد الصحابة رضوان الله تعالى عليه، قال: إنها ألهتني، ائتوني ببردتي وأخذوها إلى فلان. فالإنسان عندما ينظر في هذا الحديث يقول: كيف النبي صلى الله عليه وسلم، وكثير ما استشكل عليه هذا الحديث، كيف رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء يقلقه وهو في الصلاة فيبعث به لشخص آخر كي ينزعج منه، ما يمشي يحرق ولا يعمل خده ولا، مفهوم؟ ولكن يقول العلماء أن هذا لأن المقامات ليست واحدة، فمقام رسول الله صلى الله عليه وسلم قد يقلقه أي شيء، لأنه مقام الصفاء التام، وقد يكون شخص أقل صفاء من ذلك فلا يقلقه. كيف احنا تعدى كرامه قدامك يطيح واحد وانت تصلي عادي، حدد البال قلقك، مفهوم؟ فالدرجات ليست واحدة. يقول في هذا الحديث أن درجة النبي صلى الله عليه وسلم عالية جدا، ولذلك أقلقه هذه الزخارة في البردة، فأرسلها لمن هو أقل منه صفاء، ويكون هو أعرف النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الحال. والله أعلم. وعلى كل حال ما نخوضوش احنا عندنا الفقه، نقرأ ظاهر الشريعة والفقه وننضبط بها، ومن لا ينضبط بالفقه فلا طريق له للتزكية ولا للولاية وليس متدينا أصلا، لأن كما قلنا أن التدين ما يكون إلا الله عز وجل لا يعبد إلا بالعلم. قال: نساء الجنة مقصورات على أزواجهن لا يبغين بهم بدلا، والرجل قد يكون له زوجات كثيرة في الجنة ولا يكون المرأة أزواج. ما تخافوش، ما فهمش غيره. ولا بأس أن تجمع الجنائز في صلاة واحدة. إذا مات كثير من الموتى قبل ربما يأتيش بها قبل من المذكرة لكن معلومة أعطيها لكم. إذا مات المسلمون والكفار واختلط المسلمون مع الكفار يغسلون كلهم ويصلى عليه، يصلى عليهم تقريبا بحق المسلمين. هذه الفائدة والله تعالى أعلم. شنو آخر؟ إذا مات كثير من الناس كما قلنا وكان الإمام سيصلي لا يصلي على كل فرد وحده، بل يصلي عليهم مع بعضهم، يعني يجعل الميت الأول هكذا والميت الثاني وراءه وهكذا وهكذا، فيجعل الذكور أولا ثم بعد ذلك الصبيان ثم بعد ذلك النساء، مفهوم؟ ويجعل الأفضل من الرجال موال له مباشرة، الأفضل منه موال له، ثم بعد ذلك له أقل أفضلية وغيره. وهذا يؤخذ به، الأفضلية تؤخذ به نعم بالعلم، تؤخذ بالعلم. لا عندنا نحن المالكية القرآن التي ورد فيها الحديث، لأن الصحابة كانوا يقرؤون القرآن ويفهمونه، فكان الضابط عندهم من حفظ أكثر القرآن فهو أعلم، مفهوم؟ ولكن المالكية يرون أن القرآن، حفظ القرآن شيء، خاصة في عصورنا نحن،
قد تجد الصبي يحفظ القرآن كله ولا يستطيع الوضوء، مفهوم؟ فيقولون أن الفقه هو مقدم، ولذلك في الصلاة يقدم صاحب الفقه أو يحتاجه في الصلاة. المالكية ولا أعرف الآخر، والحنابلة أظن، المالكية والحنابلة يرونها أظن، والاثنين يرون بالتقديم الله أعلم من المذاهب. ولا بأس أن تجمع الجنائز في صلاة واحدة، وللإمام الرجال إن كان فيهم نساء، وإن كانوا رجالا جعل أفضلهم مما يلي الإمام، وجعل من دونه النساء والصبيان من وراء ذلك إلى القبلة. قال أنه يجعل الرجال والنساء ثم الصبيان، وأنا قلت لكم بالعكس، الله أعلم في الصحيح. قد يكون قد اختلط عليه، أو يقول الناس الكريم اللي أنا قلت هو صحيح. نعم، هذا الذي أعرفه، تقديم الرجال ثم تقديم النساء، أو ثم تقديم الصبيان ثم بعد ذلك النساء، والله تعالى. وهذا لا يدل على الأفضلية أو أن المرأة مفضولة عن أصل الرجال أو الصبيان. الأفضلية تكون بالتقوى لا بالذكرية ولا بالعرق ولا بغيره. طبعا إن كان رجالا جعل أفضل مما يلي الإمام، وجعل من دونه النساء والصبيان من وراء ذلك إلى القبلة، يعني هو سيتجه إلى القبلة، يجعله الأول مواليه ثم بعد ذلك إلى القبلة، يعني الآخرين بعده إلى القبلة. وجاز أن يجعلهم صفوفا، يعني إما يجعله هكذا ووراءه أو يجعلهم صفا واحد جنب بعض ويقف في أوسطهم، ولكن الأفضل أن يجعلهم متراصين إلى جهة القبلة. نعم. وأما دفن الجماعة في قبر واحد فيجعل أفضلهم مما يلي القبلة. جاز أن يدفن الجماعة في قبر واحد إذا اضطررنا لذلك طبعا، إذا كان الموت كثير مثلا في الحروب وغيرها اضطروا إلى ذلك، فيحفرون قبرا واحدا ويجعلون في قبر واحد، ويجعل الأفضل منه، يقدم الأفضل إلى جهة القبلة. إذا كانت جهة القبلة من هنا سنجعل الموت هكذا، ونجعل الأفضل الأمام إلى جهة القبلة، مفهوم؟ الله تعالى أعلم. أو هكذا جهة القبلة يجعل المفضول هكذا، ثم بعد ذلك الأفضل منه، والأفضل يكون في الأمام إلى جهة القبلة، كما رتبوا على ترتيب أمام الإمام، ومن دفن ولم يصلى عليه وولي فإنه يصلى على قبره. قال لك من دفن ولم يصلى عليه وقد غسل طبعا فهذا يصلى على قبره. وقيل أنه يخرج من قبره ويصلى عليه ما لم يخف التغير، فإذا خف التغير يصلى على قبره مباشرة، مفهوم؟ إذن قال ومن دفن ولم يصلى عليه وولي فإنه يصلى على قبره، ولا يصلى على من قد صلي عليه، ويصلى على أكثر الجسد كراهة. قيل كراهة، وقيل تحريما أن يصلى على الجنازة التي صلي عليها، وقيل أنه إذا صلى عليها واحد تصلى عليها جماعة تعيد، ولكن من صلي عليه لا يصلى عليه، كما قلنا أن صلاة الغائب ليست عندنا وليست عند الجمهور كذلك، وهي خاصة بها المولى عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم. ولا يصلى على من قد صلي عليه، ويصلى على أكثر الجسد. رأيناها أكثر الجسد كيف فصلنا فيها؟ إذا وجد الثلث من الجسد صلي عليه، والرأس يعتبر في حكم الثلث. واختلف في الصلاة على مثل اليد والرجل، والمعتمد أنها لا يصلى عليه. إذا وجدت يد واحدة رجل واحدة هذه أقل الجسد لا تصلى عليه، أقل من الثلث. نكمل باب الدعاء للصبي. قال باب في الدعاء للصبي إذا مات. طبعا كما سيذكر لنا ربما أن الصبي إذا استهل صارخا يصلى عليه، خرج من بطن أمه وتحققت له الحياة، سواء استهل صارخا المهم أن تتحقق له الحياة ولو لم يتحرك، المهم أن يعلم أنه حقق له الحياة، فهذا ويعبرون عليه باستهلال الصارخ، بالاستهلال، هذا هو الاستهلال بالصراخ سواء صرخ أو لا، فهذا يغسل ويدفن. وإذا لم يستهل يخرج ميتا مباشرة، هذا يجعل يوارى، لا يغسل ولا يصلى عليه، يوارى حاجة مش تخبيها في الأرض، مفهوم؟ فإذا يعني استهل صارخا وتحقق له الحياة، هذا يصلى يغسل ويصلى عليه. تثني على الله تبارك وتعالى
وتصلي على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، ثم تقول: اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك، أنت خلقته ورزقته وأنت أمرته وأنت تحييه، اللهم فاجعل لوالديه سلفا وذخرا وفرطا وأجرا، وثقل به موازينهم وأعظم به أجورهم، ولا تحرمنا وإياهم أجره ولا تفتنا وإياهم بعده، اللهم ألحق بصالح السلف المؤمنين في كفالة إبراهيم عليه السلام، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وعافيه من فتنة القبر والعذاب جهنم. نقول ذلك في كل تكبيرة، ونقول بعد الرابعة: اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام، واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم بعد ذلك كما رأينا تسلم، ولا يصلى على من لم يستهل صارخا ولا يرث ولا يورث، لأنه لم تتحقق له الحياة. ومن شرط الإرث أن يرث ويورث أن تتحقق له الحياة، والله تعالى أعلم. فإذا لم تتحقق له الحياة فلا حكم له في الدنيا أصلا، لا تغسيل ولا صلاة ولا إرث ولا توريث. ويكره أن يدفن السقط في الدور. السقط هو الذي لم يستهل صارخا، فإذا خرج الولد الميت الذي لم تعلم له حياة، فإذا خرج فهذا يوارى في مكان بعيد. فإذا وري في الدار كره ذلك، ولكنه ليس عيبا في الدار. فإذا بيعت الدار وعلم بأن فيها سقطا مدفون فهذا ليس عيبا. ولكن القبر، يعني قبر الإنسان الذي استهل ودفن في البيت، فهذا يعتبر عيبا في البيت. فمن اشترى بيتا ثم علم أن بها قبر جاز له أن يرد، جاز له الخيار. أليس كذلك؟ رأيناها ولا في الخيار؟ نعم رأينا، يعني كان في جماعة البيوع. سترون في البيوع إن شاء الله أن الإنسان له خيار البيع وخيار التروي وخيار الثالث، البيع والتروي خيار التروي وخيار العيب وخيار النظر إلى السلع. التروي في الثمن والنظر إلى السلع، يعني يمتحن السلعة. هذا إن شاء الله. المهم أن الإنسان إذا باع دارا أو اشترى دارا ثم وجد فيها قبرا لشخص ميت استهل صارخا، يعني ميت حقيقي، قبر حقيقي، لأن السقط لا يعتبر قبرا، السقط ذلك لا يعتبر قبرا. ولذلك قال لك واليه، قال لها ومن زاد مواراته. المهم أن السقط يوارى، يعني يحفر له أي حفر، مش لازم في المقبرة. المهم أن يوارى في مكان، يكره أن يكون في البيت، ولكن أن يوارى في مكان مطلق. مفهوم؟ وأما القبر، يعني من استهل صارخا وحفر له قبر ودفن، فإذا فعل ذلك في البيت واشترى شخص هذه البيت غير عالم بهذا القبر، ثم بعد ذلك علم به، جاز له رد البيت لأنه فيها عين، كان مقابل مشقوق نفس. مفهوم؟ والله أعلم. ولا بأس أن يغسل النساء الصبي الصغير ابن 6 سنين أو 7. سيتكلم لنا الآن على تغسيل الصبيان الأطفال، إما أن يكون ذكرا أو أنثى الميت. فإذا كان ذكرا جاز للنساء أن يغسلنه إذا كان عمره 7 سنين أو 8 سنين. مفهوم؟ وأما صاحب التسعة إلى 9 سنين، يعني يقولون 8 سنين ويوصلون إلى 9. أما صاحب 9 إلى 12 لا يجوز تغسيله للنساء إلا الضرورة، لأنه كما قلنا أصبح رجلا تقريبا، لأنه ناهز المراهقة. وجاز النظر إلى عورته دون جسها، دون مسها. مفهوم؟ صبي صغير دون 12 سنة، من 9 إلى 12، إذا كان بس شرط ولا حاجة جاز النظر إلى عورته دون جسها. الجس هو تماس، يعني المس به، ولكن المس هو مطلق الميقات، يقولون جس. إذن لا يجوز قبل 7 قبل 9 جاز مسها وجسها لأخته أو غيره، ومن 9 إلى 12 جاز النظر لها دون الجس، لأن النظر أهون من المس، والله تعالى أعلم. وأما الفتاة البنت الأنثى إذا كانت بنت عامين جاز للرجل أن يغسلها، وإلا لا يجوز، وإلا يقدم الرجال في النساء فيها.
ولا بأس أن يغسل النساء الصبي صغيرا من 6 سنين أو 7، ولا يغسل الرجال الصبية إلا إذا كانت تحت عامين. واختلف فيها إن كانت لم تبلغ أن تشتهى، والأول أحب إلينا والله تعالى أعلم. استغفر الله سبحانه وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. يا طالب العلم أقبل لنور رب المنزل.